I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm لك والله حلو لبنان. وأخيرا بعد 20 سنة هجرة رح أرجع أشوف وطني وبيتي اللي تركته. آخ لك آخ على ترابك يا بلدي. زلمة كثير تغير الطرقات عن قبل. لك 20 سنة برا أكيد. شو هيدا man؟ شو هالريحة هاي؟ زبالة يا man عادي. معقولة طيب؟ ايه كثير. معقول هيك صار لبنان؟ هيك تغيروا الناس؟ بس الشيء الوحيد اللي ما تغير هو معاناة شعبه اللي من 20 سنة لهلأ ما تغيرت. قوم فوت نام بصير أحلام إنه بلدنا صارت بلد. قوم فوت نام بهالأيام حاربي سكرها ولد. ولا هي بلد، لا مش بلد، هي قرطة عالم مجموعين مجموعين. الحمد لله على السلامة حبيبي. بس روق روق روق، خبرونا انك مقطوعة عندك الكهرباء. مزبوط، بس مين؟ ولو انا الموتور، كهرباء، اشتراك، ضوء، اللمبة. شو المطلوب؟ 50 دولار بولع لك البيت، هو اللي فيه. 50؟ امري لله. شكرا. قوم فوت نام بهالايام حاربي سكرها ولد. ولا لا. كيف صرت جار؟ هلا شو في هالمرة؟ روق، اكيد مي مقطوع. لو كيف عرفت؟ ولو ما جارك هون رئيس مصلحة المي بالمنطقة. اسم الله عليك مصبع الكارات. المهم هلا 50 دولار كمان؟ بغرق لك البيت، هو اللي فيه. خلصنا يا يا زلمة. حبيبي. لا مش بلد، هي قرطة عالم. قديش ناس تهجروا من هالوطن، قديش الوطن موجوع. يا الله الوطن ما أحلاه. أنا أكبر من إنه دور على وطن تاني. أنا وبالرغم من كل شي مش حأتخلى عنك يا لبنان. موطني موطني الجلال والجمال والثناء والبهاء في رضاك، في.